البسيمة اللي كلنا بنحبها في حلاوة مولد النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا نشوف الطريقة. أول حاجة في بولة هنزل بكوبايتين من جوز الهند، وعليهم نص كوباية من دقيق السميد، وعليهم كمان تلت كوباية من السكر الأبيض، وكمان نص كوباية من دقيق الأبيض العادي، وربع معلقة صغيرة من الفانيليا، وأقلبهم مع بعض. ودي تبقى المكونات الجافة. المكونات السايلة عندي نص كوباية من المية، وعليهم معلقتين من السمنة البلدي، وكمان 3 معالق كبار من عسل الجلوكوز. احطهم على النار عشان يدوبوا، بس مش هسخنهم. المهم هسيبهم يبردوا، ولما يبردوا هبدأ انزلهم على المكونات الجافة واقلبهم كويس جدا مع بعض. هنا الصينية وفيها ورق زبدة، وهدهن الصينية وورق الزبدة كويس جدا بالسمنة. انزل بالبسيمة، وممكن احط مكسرات. انا حطيت فول سوداني، وفي فرن درجة حرارته 180 هحط البسيمة في الرف اللي في الوسط. واول ما الجوانب تحمر، وده بيكون بعد حوالي تلت ساعة، افتح الشواية وهتحمر بالشكل ده. والشربات عبارة عن نص كوباية من السكر، وعليهم نص كوباية من المية. وأول ما يغلوا أنزل بعصير نص ليمونة، وأسيبهم حوالي 3 دقايق، وأبدأ أزود الفانيليا وكمان معلقة سمنة، وبس كده. وهبدأ أنزل الشربات الساخن على البسيمة وهي سخنة وأنا لسه مطلعاها من الفرن، وبس كده. البسيمة طعمها تحفة، لازم تجربوها. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. مع السلامة.